ربنا مش عايزنا ما نكرهش. يا اخويا اكره اللي تكرهه وحب اللي تحبه، لان دي ملهاش قانون. هو في واحد يقول للواحد حب واحد؟ ابدا. ده كده يقول انا بحبه لله في لله، يعني مش لاقي سبب وبكرهه ايه لله في لله. يبقى دي عواطف. ما دام عواطف خلي العاطفه دي لحد عاطفه، اوعى ترتب عليها حكم. مش اللي تكرهه بقى تذله، مش اللي تكرهه تظلمه للناس، مش اللي تكرهه تقعد تأذيه، لا اكرهه انت حر، انما بس ما تعديش الكره الى عمليه ايه نزوعيه. ولذلك ايه هناك الحق سبحانه وتعالى يقول ايه ولا يجرمنكم شنآن قوم، يعني بغضهم لا يجرمنكم اي لا يحملنكم بغض قوم على ايه لا تعدلوا. ابغضوا زي ما انت عايز، ما قلناش ما نبغضش لان دي عواطف ما نقدرش عليها خلاص، لكن ما ترتبش عليها ايه ما ترتبش عليها ايه حكم. احنا قلنا زمان ان سيدنا عمر كان له اخ اسمه زيد وقتل، فلما قتل اسلم قاتله، فكان ساعه ما يشوفه يقول له يا شيخ ايه ازوى عني وجهك انا ما بحبكش. قال له او عدم حبك لي يمنعني حقا من حقوقي؟ قال لا، قال انما يبكي على الحب النساء. حب ولا ما تحب شغلة النسوان بقى. الله. يبقى اذا العواطف ربنا ما قننش ليه، بس ما ترتبش عليها حكم. ادي مجاهدة العواطف. يبقى في مجاهدة لمين؟ للغرائز ومجاهدة لمين؟ لسه ما طلعناش بره. قال لك قد تكون حياتك مستقيمة ورتيبة ومش عارف ايه وتقدر تجاهد الغرائز وتجاهد بقى الايه، لكن افرض ان ربنا سلط عليك واحد جبار، قال لك تصبر بقى على ايذائه. افرض انه بيؤذيك في حق، علشان حبك للحق يجعلك تتحمل الايذاء بتاعه. اهو ده الابتلاء اللي احنا قلنا ايه ولا نبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم ايه وصبر ونبلو ايه اخبار عال قوي. لتبلون في انفسكم ايه واموالكم مش عارف ايه. الله. كل دي اسمها بلاءات. يبقى عايزه جهاد. جهاد ايه؟ انا ابتليت من مين؟ من واحد زي ليه عملت فيه ايه؟ انا ما عملتش فيه حاجه. اعرف ان ليك رب هياخد لك حقك، ما انتش منساب انت وهو. ان قدرت تدفعها بالتي هي احسن كده او تعاقب بمثل ما عوقبت به فاعمل. لكن ربنا يقول بس لاحظ، ما دام قلت لك عاقب بمثل ما عوقبت به، المثليات لا يمكن انك تضبطها. واحد ضربني قلم، طب انا اضربه قلم مثله ازاي بقى؟ الله. طب ما يمكن انا ايدي شديده عن ايده، يمكن انا قوتي اكثر من قوته، ما اقدرش اضبطها. يقول لك على ايه بقى هندخل نفسنا في متاهه؟ ها بلاش بقى، خليها سلمها للايه والعافين عن الناس وخلاص وتنتهي. الله. يبقى ده جهاد للنفس ولا لا؟ طيب ده اذا كانت مصيبه لك غريم فيه قدامك كده وبتشوف هتكرهه وبدك